Un grand dédicace à monsieur Diablo. Diablo. Bien. La nouvelle génération. مرحبا بكم. صيفطوا لي مازال اغاني وكنشكركم بزاف. Big up tout le monde. كنشكركم بزاف. ديما المغرب، ديما ال Maroc، ديما هنا وهنا. Et bien toujours avec la nouvelle génération, Diablo, c'est un jeune qui nous vient de Casablanca, Andr Qessem. Come on معاك ديابلو في اندر قاسم، يلا زيد الصوت بلا ما تخمم الا بغيتي تفهم. ثاني غير بماري اجي تشوف وصل قاسم اش طاري بكلامي غادي تفهم اش طاري في استا ناري ناري مع دراري برونسي اش ام درنا فياستا مع عين سبع السيروكا شد كليكا كتخلع يلا هكا اسمع نهار عرفت نيكو عمرو قلب التريكو مع عرفت الفلو.